كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم وصيام مقبول. رمضان بيفكرنا بالتراث وبالتاريخ، وعلى فكرة تراثنا في جانب مهم عايز أكلمكم عنه: الإسهامات الإسلامية في العلم والمعرفة. ده علماء المسلمين نظموا المعرفة اللي سبقتهم وترجموها للعربية وزادوا عليها كتير كتير، وبنوا أساس العلم الحديث اللي تفوقت فيه أوروبا وأمريكا النهاردة. تعالوا معايا في رحلة مع علماء الإسلام. النهاردة عايزين نتكلم عن أبو جعفر الخازن، محمد الحسين الخازن الخراساني، بيكنى بأبو جعفر، عالم في الفلك والرياضيات، وطبعا جاي من خراسان زي ما واضح من اسمه. اختلفت الموسوعات والكتب على تاريخ حياته وميلاده ووفاته، إنما المتفق عليه إنه كان عايش في القرن العاشر الميلادي، يعني من شوية أكثر من 1000 سنة. كان إنتاجه في علم الفلك أكثر من إنتاجه في الرياضيات، فعاش حياته كلها باحثا عن تصور لشكل العالم وفلك التدوير، مستفيد من دراساته في الرياضيات، حل مسائل الفلك. وفي المجالين الحقيقة أبو جعفر كان له إنجازات ومؤلفات. يمكن أهم إنجازات أبو جعفر في علم الفلك إنه أبدع نظرية شكل الكون وتركيبه، ووضع تفسير لحركة الكواكب في كتابه المدخل الكبير إلى علم النجوم. ناقش في هذا الكتاب لأول مرة نظرية ابن الهيثم كيف تتكون النجوم، باين من كلامه إنه اعتمد على فروض بطلميوس اللي كان ترجمها ثابت بن قرة، وناقشها أيضا في كتاب آخر اسمه سر العالمين. وضع وسائل عشان نحدد إمتى أول محرم، أول السنة الهجرية، وضع مسائل في التواريخ. وأبو جعفر شرح مش بس إزاي الواحد يحسب، إنما شرح إزاي الواحد يبني آلات الرصد الفلكية، من أهمها فعلا يعني آلة قياس ارتفاع الشمس. ومن أشهر كتب في الفلك ما زال كتاب الآلات العجيبة الرصدية، أو آلات الرصد العجيبة للسماء والأرض. وله إنجازات في علم الرياضيات، يمكن من أهمها أنه عرف يحل المعادلات التكعيبية حل هندسي بواسطة اللي احنا بنسميه القطاعات المخروطية، ودي حاجة سبق فيها بكتير قوي ديكارت اللي كان هيشتغل في هذا الكلام في القرن السادس عشر. ووجد حل لمسائل تعرض لها أرشميدس في معادلة تكعيبية، وكتب في حساب المثلثات، وحل مسائل خاصة بالمتوازيات. يا سلام على أبو جعفر الخازن لما مسك مثلا كتاب الماجستي بتاع بطلميوس الشهير، اللي هو الكتاب اللي كان طاغي على الفكر الفلكي كله في القرون الوسطى، وحلله بالرياضيات بتاعته. لم يبقى لنا من رياضياته إلا الحساب عن المسائل العادية، وشرح واحد للمقالة العاشرة من كتاب أصول إقليدس اللي هو خاص بالاسم. الحقيقة ممكن في النهاية نحن نقدر نقول، سواء بنتكلم في الفلك أو بنتكلم في الرياضيات، إن فعلا أبو جعفر الخازن من أكبر الأسماء بين علماء الإسلام.